اليوم بغيت نشارك معكم واحد العصير متنوع او باناشي، كل واحد وكيفاش كيسميه. كاين اللي كيسميه زعزع، نديرو اليوم زعزع ونوريكم الطريقه ديالي. ساهل مهل، ما فيش مكونات بزاف، غادي تصايبوا بداكشي اللي عندكم. ماشي بالضروري تكلفي على راسك وتمشي كتقضي وكديري، وهذا اللي عندك تقدري تصايبي فيه بحوايج بسيطه، تقدري تدخلي الفرحه لوليداتك. وما نطولش عليكم، ندوزو لطريقه التحضير وندوزو نتعرفوا على المكونات. كما قلت لكم اي حاجه عندكم في الدار تقدروا تصيبوا بها. غادي نصيبوا باناشي، الفروته مزيانه لينا ولوليداتنا، ناكلوا شي حاجه صحيه، حيت ما نبقاوش نشريو داكشي اللي الزنقه. نقدروا نصيبوه في الدار، مكونات جد بسيطه. عندي هنايا البنات الفخوي، اي فخويه البنات عندنا. انا خديت بالزيت، كان عندي بزاف ديال البنان، كلينا اللي كلينا، وهادشي اللي كيشات ليا ما كنبغيش ناكلو. كنفضل انني هكا ندير بيه عصير. كما شفتوا راه بدا كيخسر، قريب يخسر ليا، قلت ندير بيه العصير ونشاركو معكم. عندي هنايا التفاح سبق ليا، كما شفتوا غسلته ونشفتو حطيتو. عندي كذلك لافوكا، اي حاجه عندكم. وغادي نحتاج الفراوله كذلك اللي قطعتها، غسلتها، سقطرتها ونقيتها مزيان، هي باش غادي نخدم ان شاء الله. المهم هادو الفروي اللي عندي انا غادي ندير بهم. عندكم التوت تقدروا ديروه، عندكم المانغو تقدروا ديروه، اي حاجه عندكم تقدروا ديروها. عندي كذلك هنايا شويه ديال المكسرات، شويه ديال الزبيب، شويه ديال اللوز، شويه ديال الاكاجو، شويه ديال التمر اللي عندكم البنات. هادشي اللي بقى عليا غادي نديرو معكم. عندكم كذلك العسل، كيبقى اختياري، بغيتو ديروا العسل ولا بغيتو ديروا الكراميل، صوص كراميل تقدروا تصيبوها في الدار بالسكر وهذا وتصيبوها في الدار. عندي كذلك هنا شويه ديال الشوكولا، اي حاجه عندكم البنات. عندكم كيت كات تقدروا ديروا، عندكم اوريو، اي حاجه عندكم. انا عندي هنايا شويه ديال البسكوي، كلهم شوكولا، انواع ديال الشوكولاته. وعندي هنايا واحد البودر ديال الفروي ميكست. عندي هنايا البنان والفراوله، هذا حتى هو كيبقى اختياري، ولكن البنات ننصحكم به، راه كيجي المذاق ديالو ولا اروع. حتى هو غادي نحتاجو. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ واحد السكينه هكا عافيه. الغزاله ديالي بسم الله على بركه الله. بحال غادي نتسوق، غادي ناخذ داك الفروته او الفروي او الفواكه، كل واحد كيفاش يقولوا اللي غادي نحتاج. غادي ناخذ البنات البنان. انا البنان غادي نديرو كامل حيت راه قرب يخسر ليا، يعني غادي نديرو نحيدو عليا. غادي ناخذ واحد جوج تفاحات ولا ثلاثه، ناخذوا ثلاثه نجربوا بهم. وعندي كذلك غادي ناخذ جوج ديال لافوكا، هادو هما اللي غادي نقطعهم ان شاء الله. غادي نقيهم نقطعهم. البنات غادي ناخذ البنان، بسم الله. كما قلت لكم ما خديتش بزاف، خديت ثلاثه ديال التفاحات. غادي نقطعهم هكا دي مورسوات صغار. كتشوفوا معايا قطع التفاح، ما راني غاسله في الاول، مي اون سي جامي. صافي درت شوف واحد الشبيكه هكا وقطعته. يا تيسير الله. دابا بسم الله غادي البنات غادي نبداو بالموز. هو الاول غادي نطحنوه ان شاء الله. خديت انا الحليب، غادي ندير فيه واحد الكميه بسم الله ديال الحليب. عينكم ميزانكم،
هو من الاحسن ما يجيش جاري، حيت باناشي ما خصوش يجي جاري، زعزع ما كيجيش جاري. غادي ندير غير شويه ديال، والبنان راه خاتر يعني، واخا غادي ندير واحد الكميه ديال الحليب ماشي مشكل. الغزالات ديالي بالنسبه للسكر غادي تضيفوا ليه 3 المعالق ديال السكر. السكر كيبقى اختياري، اللي بغاتو حلو تقدروا ديروا حتى 4 المعالق، بغيتوه عادي غادي ديروا 3 المعالق راه فيه الكفايه. انا السكر ما غاديش نديرو، انا الزوج ديالي هو اللي داير ريجيم يعني ما غاديش ندير السكر، وبغيتو ديروا السكر كيبقى اختياري. اصلا الموز راه حلو بما فيه الكفايه. غادي ندوز نطحنوا البنات ونرجع. البودره اللي كتشوفوا معايا هذا فيها الفخويت كامله ميكست. انا كناخذ البنات فيها واحد الريحه طالعه يا سلام، البنان كلشي اي حاجه بغيتيها فيها كتلقايها. انا كناخذها من كارفور يعني الثمن ديالها جد مناسب، ما غالياش بزاف، ما دايره شي 4 يورو. البنات اللي في المغرب كذلك راه غتلقاوها عند مول الحانوت موجوده، اولا في مرجان ولا السوق اللي كتقداو منه. غادي ندير منه 1-2 معالق. كما قلت لكم ما غاديش ندير السكر حيت هذا راه فيه الكفايه، راه اصلا هو حلو. وغادي نعاود نطحنو. الغزاله ديالي بالنسبه للموز طحناه، حيدنا المرحله الاولى. دابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه وهي الفريز ان شاء الله اللي غادي نطحنوه حتى هو. البنات انا بالنسبه للفريز ما غاديش نطحنو مع الماء، غادي نطحنو مع حامضه او ليمونه، كيبقى لكم الاختيار. بغيتو تطحنوه مع الماء راه كيجي خاتر حتى هو. غادي ديروا 4 المعالق ديال الماء يكونوا كبار، 4 المعالق فقط، ما خصوش يجي جاري، وطحنوا معاه الفريز ديالها. انا بغيت انني فضلت انني نهرس النكهه ديال الفريز بالحامضه. غادي ناخذ غير حامضه وحده فيها الكفايه. غادي نوريكم الطريقه ديال البنات. نبداو على الطريقه بسم الله. انا غادي نطحنها في هاد الطحانه هذه اللي كنطحن فيها البرتقال او الليمون اللي عندي كنطحنوا فيها كما شفتوا سهله. حامضه وحده فقط ديال الغرض. غادي ناخذ هذا العصير ديال الحامضه، غادي نضيفو لهاد الكاس اللي غادي نطحن فيه. كما قلت لكم باش تطحنوا غير مع الماء تقدروا تطحنوا ديروا 4 المعالق وتطحنوا. انا كثرت عليا هادو حيت عندي ما عنديش ميكسور العادي ديال الكاس. الا عندكم راه غادي يجيكم اسهل، طحنوا وتفرغوا في شي حاجه حتى غادي نجمعوا ان شاء الله كلشي. انا عندي غير هذا يعني هادو منهم واخده منهم بزاف، هما باش كنطحن هكا. الا بغيت شي حاجه كما قلت لكم البنات وضعت الحامضه ديالي هنايا. بغيتو تطحنوا غير مع الماء تقدروا تطحنوا مع الماء، ماشي بالضروره بالفريز. كما قلت لكم ديروا 4 الكيسان 4 المعالق كبار عفوا من الماء وطحنوا، راه كيجي خاتر بما فيه الكفايه. انا عندي هادو منهم بزاف البنات، شاريه منهم بزاف حيت ما كيعجبنيش هذاك ديال الكاس. الا نتوما عندكم ديال الكاس فمن الافضل هكا ما تبقاوش تكثروا عليكم كثره ديال هاد الكيسان. غادي طحنوا في هذاك الميكسور العادي ديال الكاس وكتبقاو تفرغوا في شي حاجه حتى من بعد، وغادي تقادوا ان شاء الله الامور ديالكم. هنايا بالنسبه للحامض درتو، غادي نزيد عليه الفريز. غادي نقطعو هكا بطريقه عشوائيه، غادي نقطع هكا دي مورسو صغار. عينكم ميزانكم البنات، عينكم ميزانكم. باش ديروا كنتو عائله كبيره غادي تكثروا، كنتو غير افراد العائله بحال المراه وراجلها ولا ما غاديش تكثروا عليكم، غادي ديروا شي حاجه قليله فقط. صافي البنات كيبان لي هذا راه فيه الكفايه. شوف شحال بقى ليا. وغادي ندوز ان شاء الله باش غادي نطحن. كما قلت لكم السكر تقدروا ديروه كيبقى اختياري، بغيتو ما ديروش السكر
ما غاديش ديرو. انا ما غاديش غندير داكشي الفروطه اصلا شي حاجه ناتوريل. كما كتشوفوا طحنا الفريز ديالنا، كيجي شو كيفاش كيجي خاتر هاد الختوريه هذا صافي. هذا النص ما طرقنا. دابا غادي ندوزو الثالثه اللي غادي نطحن فيها ان شاء الله التفاح ديالنا. بالنسبه للتفاح نفس الطريقه البنات، كناخذوا التفاح القياس ديالنا، غادي نضيف عليه شويه ديال الحليب. عينك ميزانك ما تكتريش باش ما يجيناش خاتر. انا غادي نشوف صافي جيت واحد الكاس هكاك. المهم راه كما كتشوفوا راه اطرو ديال الحليب ما كملناش حتى النص ديال الاطرو ديال الحليب، راه ما كملناش. وغادي نديرو غادي نطحنو ان شاء الله هكاك بالماء عفوا بالحليب والتفاح. بغيتو ديروا السكر غادي ديروا السكر. الغزالات ديالي كما كتشوفوا طحنا التفاح كما كتشوفوا كيجي خاتر. بغيتو ديروا فيه السكر البنات ديروا فيه السكر. اصلا انا بغيت شي حاجه متنوعه. الفروطه ديالي بغيت نطحنها صحيه، بغيت نشرب شي حاجه صحيه اصلا راه فيها المنافع ديالها وفيها الحلاوه ديالها. ما بقى ليا دابا كما كتشوفوا راه الصناديق ديالي كمل، ما بقى ليا الا هاد. غادي ندوز دابا لافوكا اخر فروطه اللي عندي. غادي نطحنها حتى هي. شوفوا معايا الطريقه. صافي الغزالات ديالي كما كتشوفوا هادو هما العناصر اللي تحصلت عليهم. هذا ديال الافوكا، عندي هذا ديال الموز اللي سبق وحضرنا مع بعضياتنا، عندي هذا ديال التفاح، واخيرا ديال الفريز مع الحامض. كلهم خاترين ما شاء الله كما كتشوفوا، راهم كلهم يعني خاترين واحد الدرجه اللي بغينا حنايا كيما بغينا حنايا. غادي ندوزو باش غادي نوجد معكم كؤوس تقديم و اجيو نحضروا مع بعضياتنا الكؤوس ديال التقديم. فوالا الغزاله ديالي بالنسبه لكؤوس التقديم انا غادي نستعمل هادو اللي صراحه كيجيوني براتيك. ميم الوليدات ديالي الصغيورين يعني كيرتاحوا في هاد الكؤوس هادو كيما شفتوا. راني سبق وريتكم منين شريتهم وسبقت وزعما راكم تعرفتوا عليهم. غير هي واحد النقطه البنات، بالنسبه للبنات اللي عندهم هاد الكؤوس هادو انا كنغسلهم كنشفهم. البنات من الاحسن ما تسدوهمش، يعني منين تخليوهم منين تستعملوهم وتغسلوهم وتسقطروهم وتنشفوهم مزيان من الداخل خليوهم محلولين. انا كيبقاو عندي كلهم هكا كما كتشوفوا محلولين، حيت الا سديتوهم يعني كتبقاو واحد المده ما كتستعملوهمش. ملي كتحلوهم كيطلقوا واحد رائحه او لما كيكونوش هكا. من الاحسن تخليوهم هكا كيتنفسوا وتحطوهم في البلاصه ديالهم. راه صراحه مزيانين. هذا كيبقى اختياري، بغيتو تقدروا تستعملوا اي كؤوس عندكم بحال هادو عاديين ديال التقديم.
اي كؤوس عندكم ديال العصير تقدروا تستعملوهم، لكم الاختيار. نبداو على بركه الله. ناخذ الكاس الاول. اول حاجه البنات غادي نبدا بها لهاد الزعزع. انا كفضلت انني غادي ندير زعزع ديال المغرب على حقو طريقو بالقوام ديالو بكل شيء ليه. غير هو انا ما درتش فيه السكر كيما سبق اليوم تعرفتوا، ما درتش السكر، كبغيتو هكا يبقى مفيد، ودوك الفواكه يعطيو الافاده ديالهم. غادي ناخذ الكويس ديالي هكا، وغادي ناخذ شويه ديال العسل، غادي ندوزو هكا على الكاس. يمكن ليكم ديروا صوص كراميل، انا فضلت انني غادي ندير العسل. غادي ناخذ الاول اول فروته اللي طحناها، غادي ناخذ هذا التفاح. غادي نحاول البنات اني نخلطو كما كتشوفوا راه اختار ليا، وغادي نصبو في الكاس ديالي بهذا الشكل هذا البنات. مازال عندنا كويسات اخرين نعمروهم باش يجيو ان شاء الله كلشي الاشكال اللوينات مجانسه مع بعضياتها. ثاني حاجه غادي نديرها وهي الفراوله، كذلك ومثل غادي هكا ندوز الفروته الثانيه اللي عصرنا مع بعضياتنا وهي الموز. البنات انا غادي نحاول اني غادي نديو هكا بحال طبقات، هذا الثاني الطبقه الثانيه. غادي ندوز دابا لافوكادو، ناخذ واحد المعلقه اخرى اللي غادي نحرك بها، هي خضره ما شاء الله. نحاول اني نبقى نعاون هكا بهاد المعلقه. طيحت معليش، غادي نمسح هكا نجيب واحد المنديل، عاد غادي نمسحهم من بعد. غادي ندوزو دابا للعصير الثالث وهو ديال الفريز اللي طحنا. بهاد الطريقه هادي البنات. بقى ليا دابا الا وغادي نزينو التزيين كيبقى اختياري، يعني اللي عندكم تقدروا تزينوا به. غادي ناخذ شويه ديال الكريم شانتيي اللي سبق لي وطلعتها، وراه ناضو قالوا لي زعزع، واذا راه كيزعزع نيت فيه كل شيء، اي حاجه فيه. غادي ناخذ دابا لي مورسو ديال الشوكولا، ناخذ هكا دي مورسو ديال الشوكولا نقطعهم واحد عشوائي هكا، اي شوكولا متواجده عندكم. وصافي غادي نبدا نزين هكا من الفوق بالشوكولا ديالي. التزيين كيبقى اختياري، كل وحده تفنن في داكشي اللي كتبغي، داكشي اللي عندها، داكشي اللي كيعجبها. غادي نضيف لهم شويه هكا ديال هاد الشوكولا، كتكون مقطعه كنحضروها بكوكيز باي حاجه. وغادي نضيف من الفوق شويه ديال العسل،
صافي البنات كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال. شو كيفاش كيجي طبقات متنوع صحي 100%. بغيتو ما ديروش فيه الشكلاط من الفوق ما ديروش فيه، انا بغيت هكا نفرح بوليداتي. غادي نستمر بهذه الطريقه وندوز معكم الشكل النهائي. فوالا الغزالات ديالي كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الباناشي او زعزع، انا غادي نسميه زعزع. الوصفه ديال اليوم كتكون هي هذه، شكيل حتى المذاق ديالو غادي يكون بنين ان شاء الله. كما قلت لكم شكلا ومذاقا كيجي رائع. ضغط واحد ما سخيتكم به البنات، حقكم في الجنه. حتى في الشكل ديالو كما كتشوفوا كيجي طبقات، كيجي راقي في المستوى. تقدموه لوليداتكم وتاكلوهم بالصحه والعافيه. الوصفه ديال اليوم كتكون هي هذه. وصلنا لنهايه الفيديو، كنضرب لكم موعد ان شاء الله الفيديو المقبل. تهلاو في روسكم وما تنساونيش بالتشجيع ديالكم، وفيديو اخر ان شاء الله. I begin to